ايه في فيديو النهارده هنتكلم على 6 نصايح او 6 tips علشان نعمل ديكور او تنسيق. ازيكم يا جماعه عاملين ايه؟ في فيديو النهارده هنتكلم على 6 نصايح ازاي نعمل تنسيقات لاي طاوله. التنسيقات اللي هنعملها النهارده ممكن تنفع على طاوله الكوفي تيبل، على الدايننج تيبل or even kitchen island. فيلا نبدا. قبل ما ابدا عايزه اقول لكم ان انا اسمي الاء. لو انتم مش مشتركين في القناه، انا بنزل فيديوهات على الديكور واللايف ستايل every Sunday، فتابعوني واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس علشان يجيلكم نوتيفيكيشن او منشور على اول ما انا انزل فيديوهات. فيلا نبدا. لو انت شفت الفيديوهات التانية اللي انا عملتها قبل كده، انا عملت فيديو على الديكور تيبس او نصايح للديكور. الفيديو ده هيكون مستخدمه فيه حبة حاجات انا قلتها في الفيديو ده، فهعمل لكم لينك على الفيديو ده فوق في الكاردز. لو ما شفتوهوش شوفوه الاول، وبعد كده هحمل بقى حاجات ازودها على الفيديو ده. التنسيقات او الديكور تيبس اللي انا عايزه اقول لكم عليها النهارده هي فيها اكرونيم، انجلش اكرونيم. بالعربي مش هعرف الاكرونيم هيبقى عامل ازاي، بس هقول لكم الانجلش اكرونيم هنا اسمه ناتشوز، وهقول لكم كل حرف معناه ايه بالانجليزي ومعناه ايه بالعربي. وبعد لما اشرح لكم هحط لكم برضو وانا بشرح لكم فيديوهات وصور انها تشرح الموضوع اكتر، ان انا هو ايه يعني انا قصدي على ايه. So nachos. The first letter is N. في ال N it stands for nature. فالnature يعني انك في التيبل ستايلينج بتاعك او اللي انتوا عايزين تعملوا التيبل ستايلينج حطوا حاجه طبيعيه. الحاجه الطبيعيه دي ممكن تكون ايه؟ ممكن اتكلمنا في الفيديو اللي فات على الديكور تيبس انها ممكن تكون نباتات او حاجه خضراء. ممكن يكون انتوا عندكم ممكن تعملوا الحاجتين، لحاجه خضراء طبيعيه، نباتات منزليه حيه، او نباتات صناعيه او بلاستيك يعني. فممكن تحطوا حاجه من الحاجات دي. لو انا عندي حبه حاجات نباتات، انا عندي ميكس من الاثنين، حاجات طبيعيه وحاجات بلاستيك. لو عاوزين نعمل فيديو ازاي نختار الحاجات البلاستيك اللي يعني انها it looks يعني انها real و it looks يعني really good، ممكن نعمل فيديو عن الموضوع ده. هيكون short video but we can make it. nature برضو مش بس نباتات، اي حاجة جاية من الطبيعة. ممكن نستخدم حاجة زي الخشب مثلا، حاجات خشبية، ممكن دي حاجات طبيعية. في ناس كتيرة بتحب تستخدم الاحجار الكريمة والكريستالز والحاجات دي، وتحط دي برضو حاجة جاية من الطبيعة، فبتدي حاجة طبيعية للمكان. فده للنقطة الأولانية أو الحرف الأولاني في ناتشوز اللي هي N which is nature. coffee break. الحرف الثاني اللي هو ال A and stands for anchor. لما قلت يعني مش كنت عارفة أترجم anchor ازاي، بس لما ترجمتها يعني بيقولوا مركز أو حاجة كده تجمعي فيها الحاجة. أنا قلت لكم في الفيديو اللي فات إن لما أنا بحب أجمع حاجات مع بعض بحب أستخدم التريز اللي هي الصواني الديكور يعني، أو حتى أي صينية أنتوا مش بتستخدموها ممكن تستخدموها كتري. فهو ده الانكر، ان هو يعني ايه بيدي مركز لكل الحاجه، بيدي مركز يعني انتوا لو مثلا لو حاطين حاجه تنسيقات على الاوض او مش على الاوض على الطاولات، فهي بتدي المركز ان هو ده التنسيقات موجوده هنا. ممكن تحطها في النص او ممكن تحطها على الجنب على حسب كل ذوق كل حد، وهوريكم في الفيديوهات اللي انا هاخدها بعدين انا بعمل ايه في كل حاجه. بس الانكر ان هو تحطوا كل الحاجه عليها. في حاجات ممكن نستخدمها كتير. اول حاجه زي ما انا قلت اللي هي التريز، ان هو الصواني دي ممكن تستخدموها textured or wood، ممكن تستخدموا صواني خشب، ممكن تستخدموا صواني metal، ممكن كمان في صواني عامله زي ما يكون كده picture frames وفيها مرايه، وفي ناس كتير بتستخدم مرايات وبتحطها. يعني في استخدامات كتيره انكم تستخدموا صواني، حاجات تعملوها صواني. ممكن نعمل فيديو كامل اصلا على التريز ده، لان انا من حبي في التريز عملت حبه كده لوحدي في البيت وبشتري كمان، وممكن نعمل يعني فيديو مخصص ليهم. ايه لو احنا مش عندنا صواني ممكن نستخدم ايه؟ في ناس بتستخدم الفير ثروز اللي هي مثلا قطعه قماشه كده بيحطوها، ودي بتبقى الانكر بتاعتهم، ويحطوا عليها الزينه او التنسيقات بتاعتهم. بحب انا شايفه الموضوع ده اكتر في الدايننج تيبل، ان هو مثلا التيبل رانر ده اللي بيستخدموه، بيحطوا عليها التنسيقات في النص، وخصوصا لو كانت التيبل مستطيله.
انا حابسه القطط في الاوضه لو انتوا سامعين. So give me one second. Now the cats are out. So احنا كنا بنقول ايه؟ التيبل رانرز دي بس بلاقيها الناس بتستخدمها كتير على الدايننج تيبل، ان هم مثلا يحطوها كده في النص علشان يحطوا عليها التنسيقات. كمان في ناس كتيره بتستخدمها في الراوند تيبل. انا عندي راوند تيبل بس ما بستخدمش التيبل رانر، بستخدم حاجات تانية هوريها لكم. في ناس برضو بتستخدم الفير ثروز، قطعه قماشه. الفير ثروز ممكن تجيبوها كتير من ايكيا، هحط لكم صورتها. ناس بتستخدمها بقى على الارض، ناس بتستخدمها على حاجات، وحط لكم برضو صور تنسيقات ناس بتعملها بالفير ثروز. think of anchor، or لو فكروا بالمركز انه حاجه بتقول ايوه الحته دي هي المنطقه اللي انا بعمل فيها التنسيقات بتاعتي. C it stands for candles or شموع. انا ما بقى عنديش شموع كتيره في البيت فما بستخدمهاش، بس فكروا فيها مش شموع بس، فكروا فيها انها لايت، حاجه بتاعت بتدي ضوء للمكان. ناس كتيره عشان تعمل ده بتاخد الشموع. في بقى ناس بتستخدم الشموع اللي هي يعني الريال شموع، يعني مش الفيك شموع اللي هي بالكهرباء او بالبطاريات. في ناس بتستخدم بقى شموع صغنونه، شموع كبيره، يعني باحجام مختلفه باشكال مختلفه، كل واحد بقى وذوقه في الشموع دي. انا احيانا بستخدمها، احيانا مش ما بستخدمش شموع كتير في البيت، على حسب كل واحد وذوقه. الH for nachos احنا اتكلمنا عنها قبل كده في الفيديو اللي فات، وهي الهايت، الطول. انه ايه، انكم لما تعملوا تنسيقات جنب بعض تجيبوا حاجات طولها مختلف، حاجه طويله على حاجه صغنونه وهكذا. في ناس بتعمل كده ان هي مثلا بتعلي الحاجات بكتب. على فكرة الكتب كمان لو انتوا كتبتوا كتاب عريض يعني كبير شوية، ممكن تستخدموه كانكر. ده ما قلتوش قبل كده، بس الانكر ممكن كمان يكون كتاب كبير هحطه. فنرجع للموضوع بتاعنا اللي هو الهايت. فاحنا اتكلمنا قبل كده على ان احنا ازاي لو في حاجه مثلا عايزين نستخدمها وحلوه قوي بس مش عاليه، ازاي نعليها. هحط لكم رابط الفيديو تقدروا تشوفوه تاني، او في صندوق الوصف على حسب انتوا عايزين تشوفوه منين. فالهايت ده مهم ليه؟ لان هو العين يعني ايه تكون مسافره مع الحاجه، او العين تكون رايحه فوق تحت فوق تحت، عشان يكون في ايه دبث وفي عمق للحاجه، مش يكون بس يعني حاجه كلها متساويه وخلاص. لو انتوا بتحبوا السيمتري والحاجات دي حاجه مختلفه. لو انتوا بتحبوا التوازن ويكون يعني في انعكاس وكده، دي حاجه مختلفه. لو انتوا ده ذوقكم اعملوه. فالهايت مهم انكم مثلا مش يكون حاجه بس نمط واحد يعني ولاين واحد، لا يكون في حاجه طالعه حاجه تحت وهكذا. هوريكم انا بعمل كده ازاي في البيت برضو. O is for opposites، او الحاجات اللي عكس بعض. فكروا في الحاجات اللي عكس بعض اللي هي بيبقى فيه contrast بينهم. سواء الكونتراست ده يكون ممكن في التكتشرز زي ما احنا قلنا، يكون في الملمس بتاعها حاجه ناعمه مع حاجه خشنه، او الكونتراست ممكن يكون في الهايت، يعني ان هو يكون حاجه طويله مع حاجه قصيره. والكونتراست برضو ممكن يكون في الكولر، يكون مثلا انه لو الحاجه اللي حوالين يعني ايه مش برضو في القطعه نفسها، يعني ايه يكون الحته مثلا كلها جراي مثلا، بس التنسيقات اللي انتم مختارينها او القطعه اللي انتم مختارينها مش يكون جراي، يكون لون تاني بيعمل complementing للجراي. زي مثلا ممكن يكون لون ذهبي او لون فضي، او حتى لون برونز لو انتوا بتحبوا الالوان دي. لو انتوا مستخدمين لون تاني مثلا في الشقه، انا مثلا عندي اللون ده الراست او الماستر كولر، ممكن تستخدموا ده against حاجه مثلا رماديه او حاجه سوداء. فبيبقى يعني ايه، بيبقى فيه كونتراست، بيبقى فيه حاجات متعاكسه كده على بعض، فبتحس انه العين it's not one dimension، مش حاجه واحده. الواحد يعني ايه ينفع يقول في لون كده حلو، في حاجه طالعه. فهي دي الاوبوزيت. هحط لكم برده صور لحاجات الاوبوزيتس انا شفتها، او هحطها لكم وانا قبل ما اتكلم. الاس في الاخر خالص، ودي حاجه من حاجاتي المفضله اللي انا بحب استخدمها بالاضافه الى الانكر او التريز اللي انا بحب استخدمهم. الاس stands for sculptures. sculptures اللي هي التماثيل. فكروا في التماثيل كانها حاجه interesting objects، مش شرط يكون مثلا حاجات زي الحاجات المصرية او الفرعونية والحاجات دي. هي ممكن تكون حاجة بس شكلها غريب شوية، شكلها يعني ايه مختلف.
فانا هجيب لكم هوريكم حبه حاجات دلوقتي انا بستخدمها كانترستنج اوبجكتس، او اكشلي هوريها لكم وانا بوريكم التور يعني بوريكم الحاجات اللي انا بستخدمها في البيت. فالانترستنج اوبجكتس هحط لكم صور لحبه انترستنج اوبجكتس دي يعني ايه بتحس يعني حاجه كده بتخلي العين تبص عليها تقول شكلها حلو ايه دي، فالواحد يركز فيها شويه. في حاجه عايزه اقولها لكم برضو على لما انتوا تختاروا القطع اللي انتوا عايزين تختاروها، فكروا في المكان اللي انتوا فيه. فمثلا لو انتوا في مكان كبير او اللاي اوت بتاعتكم اليو شيب، مثلا في اوضه غرفه المعيشه اللي هو مثلا يو شيب، هحط لكم صوره هنا. فانتوا التنسيقات بتاعتكم اللي انتوا عايزين تحطوها في النص فكروا ان هي ازاي تكون شكلها حلو من جميع الاتجاهات. فمثلا ممكن من جميع الاتجاهات تجيبوا حاجه مدوره او حتى فازه مدوره شويه، او حتى الانترستنج اوبجكت ممكن يكون ابل، ممكن يكون مثلا بول عليه حبه حاجات، الحاجات دي يعني. او مثلا لو انتوا زي عندي في الشقه هوريكم it's not a U shaped، هي كده واحده، هي ال L shaped، فما فيش حد بيكون قاعد هنا. فانا عارفه انه الانترستنج اوبجكت بتاعي او الحاجات بتاعتي مش شرط يكون شكلها حلو من جميع النواحي، ممكن حته واحده بس وخلاص. انما مثلا في الدايننج تيبل او الحاجات دي لازم تكون شكلها حلو من جميع الاتجاهات، وخصوصا لو انتوا قاعدين وحابه كل الحاجات حواليها يعني. ف take into consideration the layout of the place، انه مثلا ايه الناس هتكون قاعده فين، ولما تشوف التنسيقات والقطع اللي انا حطاها هيكون شكلها حلو من الناحيه دي ولا لا. فدي حاجه برضو انا عايزه اقول لكم. فيلا بقى اوريكم الحاجات عندي في الشقه عامله ازاي، وازاي بستخدم التبس دي او النصايح دي عندي. فهو ده اللي انا بستخدمه، الطاوله او التنسيقات بتاعه الطاوله بتاعتي. هو كبيره، التري كبير وحلو ان هو يشيل كل حاجه انا عايزاها، ويفضي لي المساحه دي بقى للحاجات اللي احنا عايزين ناكلها او يعني للضيوف والحاجات دي. وبرده مش it's not on the way، يعني لو انا عايزه اشيله اعرف اشيل ده وخلاص. وبرده عندي رول اوف 3، عندي 1 2 3، والحاجتين دول بس انا حطاهم على اساس ان هم حاجات عمليه. ودي حاجه برضو ممكن نتكلم عليها، انكم لو عايزين تعملوا ستايلينج او تنسيقات في طريقتين ممكن تعملوا تنسيقات بيها. ممكن تنسيقات اللي هي ستايلينج يبقى حاجه شكلها حلو، او حاجه شكلها حاجه عمليه. فانا عشان انا عايزه الحاجه تكون عندي عمليه بس يكون شكلها حلو، فانا عندي الرولز بتاعت 3 هنا، وعملت حطيت بس الحاجات بتاعتي برضو اللي انا عايزاهم. تاني عايزه اوريها لكم بتشوفوها في الفيديوهات بتاعتي، اللي هي دي السايد تيبل. اي نعم هي سايد تيبل مش قوي بس حاجه برضو. عندي الفازه دي اللي انتوا بتشوفوها في الفيديو على الحته لوحدها، وعندي رول اوف 3 عن interesting objects هنا. عندي اللي جرينز، الهايت بتاعها عالي قوي. وعندي برضو الثلاث قطع اللي انا عاملاهم جروبينج. فالثلاث قطع مش لازم كل القطع اللي عندك يكون 3، بس يكون مجمعينهم ب3، فانا فيها بالانس، يعني حاجه طويله ويعني اتخن شويه، وبعدين الثلاث القطع اللي هنا. دي بقى السيتنج بتاعت التيبل، دايننج تيبل بتاعتي. عندي التري ده اللي انا عملته انس وود. عندي دول بقى علشان اعمل الهايت، عندي التريفيتس دي اللي هي الرخامه بتاعت الحاجات السخنه. انا اصلا مش كنت عارفه احطها فين، بس قلت هيبقى حلو هنا انها تدي هايت وعلو للحاجه. وعندي هنا الرابر بلانت بتاعتي، الحاجه النيتشر. عندي دي بقى حاجه تبقى فانكشنال. دي اسمها ايه دي؟ دي بدل الكبريت والولاعه، دي ولاعه USB يعني الكتريك بتاع ستوب جوجل ميني ان الارم. فبحطها هنا. وعندي حاجه كده عاملاهم 3 part cluster هنا. وعندي الكيندل بتاعتي للكيندلز. الانترستنج اوبجكت عندي 2 interesting objects، عندي ده وعندي ده. دي انا حطاها هنا لان انا يعني مش عارفه احطها فين، وكنت عايزه حاجه ذهبي شويه هنا لان مش عندي حاجه ذهبي هنا، عشان يعني tie in everything together. So I just put this trinket dish هنا. So I have like some papers here. وهو ده التبس بتاعت النهارده يا جماعه. وريتكم النهارده حاجات tips for styling tabletops. فلو عجبتكم اعملوا لايك، وقولوا لي ايه الحاجه اللي عجبتكم اللي هتستخدموها في البيت دلوقتي، او حاجه انتوا اصلا كنتوا بتستخدموها قولوا لي في الكومنتس تحت. لو لسه بتشوفوا الفيديو لحد دلوقتي اعملوا
كومنت للايموجي ده تحت علشان نبقى كده نعرف مين اللي بيتفرج ومين ما بيتفرجش. ولو ما اشتركتوش في القناه اشتركوا، اعملوا لايك للفيديو ده عشان تشجعوني اعمل لكم فيديوهات تانية، واعملوا كومنت الحاجات اللي انتوا عايزين تشوفوها في المستقبل او توبكس عايزين نتكلم عنها في المستقبل. واشوفكم في الاسبوع الجاي يوم الاحد، و goodbye. Take care.